بسم الله الرحمن الرحيم ومرحبا بالجميع. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نطرقوا لهذا التمرين الخاص بدرس جينيراليتي سور لي فونكسيون نيميريك اللي غادي يقدر يستافد منه تلاميذ الجذع المشترك علمي وكذلك الأولى بكالوريا خيار فرنسية. إذن نشوفوا التمرين مباشرة. التمرين بعدا بالنسبة ليا تمرين شامل نظرا لأنه كيطرق لمجموعة من فقرات الدرس. على بركة الله، soit f une fonction numérique définie par f de x égale x plus 4 sur x. Donc هنا يلا عرفنا الدالة ديالنا. Déterminer d de f l'ensemble de définition de f. اش كنقصد ب d de f؟ يعني l'ensemble المجموعة ديال التعريف ديال الدالة. شنو هما القيم ديال الأعداد الحقيقية اللي غتكون من أجلهم هاد الدالة هادي معرفة. هنا كنشوف الدالة مكونة من مجموع ديال زوج ديال الدوال. الدالة الأولى x هي دالة خطية فونكسيون لينيير ولا كما كتصنف في الدوال الحدوديه لي فونكسيون بولينوميال. هنا كنعرف بلي الاكس نقدر نعوضو باش ما بغيت، في حين الداله الثانيه نقدر نعوض اكس باش ما بغيت، ولكن بما ان اكس في المقام ما غاديش نقدر نعوضو بالزيرو. دونك هاد الداله باش تكون معرفه خص هذا اللي في المقام يكون كيخالف الزيرو. هذاك الشيء علاش درنا في لا كوريكسيون اون دي دو اف ولا اون اف دو اكس سي اكس بلس 4 سور اكس. الوغ دي دو اف si l'ensemble des x appartenant à R tel que x différent de 0. بمعنى مجموعة التعريف مناش كتكون جميع الأعداد الحقيقية التي تحقق ماذا؟ تحقق أن x يخالف الصفر. بمعنى R كلها وقلعت منها شنو؟ قلعت منها غير الصفر. بمعنى هي الانترفال اوفر موان لانفيني 0 يونيون 0 بلس لانفيني اللي كتعطيني طبيعة الحال لونسومبل R إيطوال R نجمة. هنا كما كتلاحظوا أن الانترفال اوفر في الزيرو. علاش؟ لان الزيرو ما خصوش يدخل في الانترفال ديالي، ما خصوش يدخل في لونسومبل دو ديفينيسيون. وبطبيعه الحال في الانفيني توجور كيكون الانترفال اوفر. نمشيو لا دوزيام كيستيون. هنا يعني هذا كيهتم بالفقره ديال لا باريتي ديال فونكسيون. هنا يعني نخدموا السؤال وفي نفس الوقت نذكروا بكيفاش كنديروا ندرسوا لا باريتي ديال فونكسيون. دونك هنا قال لك ديبين بلي لا فونكسيون امبير، ما قاليش ايتيدي لا باريتي، وانما ديريكت راها امبير. انا خصني نبينها بلي امبير. اش كندير؟ خصني جوج ديال الخطوات خصهم يتحققوا. اول حاجه ان المجموعه ديال التعريف متماثله بالنسبه للصفر، سيتادير لونسومبل دو ديفينيسيون اي سيميتريك بارابور ا زيرو. اش كتعني سيميتريك؟ بمعنى ديك لونسومبل دو ديفينيسيون ديالي خصها تاخذ اي اكس خديتو منها خصني نلقى حتى المقابل ديالو. لاحظوا معايا دي دو اف سي ار ايطوال. ار ايطوال شنو هي؟ بمعنى هاي انا درتها في لا رومارك، بمعنى ما عنديش زيرو ما بارتيان با دي دو اف. اون ميم طون المقابل ديال زيرو هو زيرو، اذا ما كاينش زيرو ما كاينش المقابل ديالو، في حين جميع الاعداد الاخرى كاينه هي المقابلات ديالها. الوغ بور تو اكس ابارتيان دي دو اف اون ا اوسي موان اكس اي ابارتيان ا دي دو اف. بمعنى راه لونسومبل دو ديفينيسيون دي دو اف اي بيان سور سيميتريك بارابور ا زيرو. لا دوزيام كونديسيون، لا كونديسيون الثانيه اللي عندي شنو هي؟ كنجي كنحسب ليماج. بعد قبل غادي نفيكسي اكس في لونسومبل دو ديفينيسيون سوا اكس ابارتيان دي دو اف او نو اف دو موان اكس. انا غادي نحسب اف اللي ناقص اكس. هنا غادي يزيد يبان لكم الشرط اللي الاول فين كتجلى الاهميه ديالو. هنا قلنا اكس كاين في دي دو اف، دونك حتى ناقص اكس كاينه في دي دو اف. بمعنى بما ان ناقص اكس كاينه في دي دو اف غادي نقدر نحسب لها الصوره. هذاك الشيء علاش غادي نجي نحسب اف اللي ناقص اكس. اف اللي ناقص اكس شنو هي؟ نرجع فين ما كانت عندي اكس غادي نعوضها باياش؟ بناقص اكس. هكا كندير نحسب اف دو موان اكس. دونك اف دو موان اكس سي موان اكس بلس 4 سور موان اكس. هنا هاد الموان اكس اللي تحت نقدر نطلعها، دونك هاد البليس غتولي لي موان. هنا غادي نعمل بالناقص، on va factoriser par le moins, on obtient moins le x plus 4 sur x. هاد l'expression اللي كاين entre les parenthèses c'est exactement f de x. donc f de moins x تعطيني moins f de x. ملي كتعطيني f de moins x كتعطيني moins f de x كنقول ان لا فونكسيون f est une fonction qui دايره امبير. لو كان عطاتني هنا f de x بلا الناقص غادي نقول بلي لا فونكسيون بير داله زوجيه. اما الا عطاتني شي تعبير كيخالف ناقص f de x وكيخالف f de x فهي ليست لا بزوجيه ولا فرديه. c'est-à-dire cette fonction n'est paire ni impaire. Mais dans notre cas, cette fonction est bien sûr impaire car l'image de moins x me donne moins l'image de x par la fonction f. Il faut
نمشيو لا troisième question. La troisième question كتهضر على لو طو دو فارياسيون. هنا ما سماوهاش، قال لك ودي مونطري سي A et B deux nombres réels distincts non nuls. alors علاش non nul؟ لان ال A و ال B خصهم يكونوا في لونسومبل دو ديفينيسيون. حنا لونسومبل دو ديفينيسيون قلنا هي اف ايطوال، خصهم يكونوا يخالفوا الزيرو باش نحسب لهم الصوره. لان هنا كما كتشوفوا غادي نحسب اف دو بي، دونك بي خصو يخالف زيرو، اف دو A دونك A خصو يخالف زيرو، بمعنى بجوج بين كيخالفوا زيرو non nul. علاش ديستينكت؟ لان الا كانت ال A كتساوي بي، هذا الفرق هذا A ناقص بي غادي يعطيني زيرو، وميمكنليش نقسم بطبيعه الحال على زيرو. Donc, ça nous donne f de b moins f de a sur b moins a égale ba moins 4 divisé par ba. Et on a la correction, soit a et b appartenant à df, tel que a différent de b, donc on a la condition que je peux diviser par la différence de a et b. Donc on a t, on a سميتو t, وخا في l'exercice ما كانش مسمينو t, ولكن غادي نسمي t للتبسيط باش من بعد ما غاديش نبقى ناخذ ليكسبرسيون كله f de b moins f de a sur b moins a, في حين غادي نبقى ناخذ غير t نسميه t. Donc t c'est f de b moins f de a divisé par b moins a. C'est quoi f de b? On va remplacer x par le b, on obtient b plus 4 sur b. هنا عوضنا x بال b moins l'image de a. l'image de a f de a ونعوض x بال a. هنا ما ننساش n'oubliez pas les parenthèses، ما ننساش الاقواس باش ما نوقعش في اخطاء. دونك ديفيزي بار لا ديفيرونس بي موان ا. هنا في المرحله المواليه يلا قلعت الاقواس بمعنى تغيرت الاشاره، هاد الزائد اللي كانت عندي هنا ولات ناقص. سيتادير هنا باختصار سي ا تي، سيتادير تي هي بي موان ا، ملي جبت الموان ا بي هي موان ا جات عندها بليس سي. هنا غادي نوحد المقامات، هذا 4 على بي ناقص 4 على ا، نوحد لها المقامات تعطيني 4 ا ناقص 4 بي على ا بي، لو تو ديفيزي بار بي موان ا. دونك هنا غير باش نشير لواحد الحاجه، كاين بزاف ديال الطرق ديال الحساب، ولكن انا اختاريت يعني الطريقه باش تكون جد مناسبه بالنسبه للتلاميذ المبتدئين، وبطبيعه الحال كتحميني من انني ما نوقعش في اخطاء خلال عمليه الحساب. دونك هنا وحدت المقامات، هو المقام واحد هو ا بي. دونك اون فا ملتيبلي لو بي موان ا بار لو ا بي. اي بيان سور عندي هنايا كنت مديفيزي، كنت قاسم على ا بي. ا بي كتهبط المقام على حساب الخاصيه اللي عندي ديال خارج عددين كسريين، لو كوسيون دو دو نومبر راسيونيل. دونك وعملت بطبيعه الحال بالربعه، عطاتني 4 عامل لي ا ناقص بي، ا ناقص بي. دونك لاحظوا معايا هنا عندي بي ناقص ا، هنا عندي بي ناقص ا، في حين هنا عندي ا ناقص بي. كتعرفوا باللي ا ناقص بي نقدر نردها بي ناقص ا. كيفاش؟ غادي نردها بي ناقص ا، ولكن هاد الزائد كي غتولي لي ناقص كما كتشوفوا. دونك ها هي عندي هنا بي ناقص ا، بي ناقص ا تحت بي ناقص ا، دونك نقدر نعمل بي ناقص ا. عملت بي ناقص ا غتبقى لي هنا ا بي، هي كانت عندي ناقص ناقص، دونك 4. Le tout divisé par le produit AB avec la différence B moins 1. Ici, on peut simplifier par le B moins 1. On obtient que le taux de variation T égale AB moins 4 divisé par AB. D'où, finalement, on a T, c'est AB moins 4 divisé par AB. وهذا الشيء اللي طلبوا منا حنا نبينو بلي كتساوي B A ناقص 4 على B A. Donc, في la quatrième question, étudier les variations de F sur chacun des intervalles 2 plus infini et 0 2. هذا هو السؤال اللي يعني كيكون كيشكل واحد التخوف عند التلاميذ. كيفاش غادي نديرو نقضيو على التخوف هذا؟ هنا قال لك étudier les variations sur l'intervalle 2 plus l'infini. غادي نخدم طو تي، لو طو دو فارياسيون. واحد الحاجه خصني نشير لها ان تي راه عدد حقيقي، يقدر يكون موجب، يقدر يكون سالب، ويقدر يكون منعدم. الا كان منعدم هادوك لي زانترفال اللي فيهم تي منعدم كنقول ان لا فونكسيون راه في هذاك الانترفال كونستانت ثابته، وهادوك لي زانترفال اللي فيهم بوزيتيف هذاك تي كنقول ان في هادوك لي زانترفال الاف كيفاش دايره كرواسونت تزايديه، ولي زانترفال اللي كيكون فيهم سالب كنقول ديكرواسونت. بمعنى كي غادي ندير نربط ما بين تي اللي حسبت اللي هو اف بي موان اف ا سيغ بي موان ا مع الانترفال دو بليس انفيني. كي غندير بكل بساطه كناخذ هاد لي فاريابل، هاد الا و بي، هاد لي زانكوني، هاد المجاهيل ديالي ا و بي كناخذهم كاينين في الانترفال دو بليس انفيني. دونك هذاك الشيء اللي درنا. دونك بور لا كاتريام كيستيون، pour la première étape soit AB appartenant à l'intervalle 2 plus infini. خديتهم بزوج في 2 plus infini. هنا كتذكير عندي l'intervalle fermé بمعنى هاد ال A راه كاين هنا à l'intérieur c'est-à-dire supérieur à 2 et puisque l'intervalle est fermé c'est-à-dire on a la possibilité de l'égalité avec le nombre 2 يعني عنده إمكانية يساوي زوج.
بمعنى on a A supérieur égal à 2 et B supérieur égal à 2 بزوج بهم كبر من أو يساوي زوج. دونك البرودوي ديالهم الجداء ديالهم غادي يكون كبر من زوج بزوج اللي هي 4 سيتادير هاد لا ديفيرونس A B ناقص 4 موجبة. علاش انا مشيت لأ بي ناقص 4 بالضبط ما درتش حاجة أخرى؟ لأن الدي ديالي اللي حسبت شنو فيه أ بي ناقص 4 الفوق، في حين باش ندرس الخارج ديال العددين كيفاش دايره الإشارة ديالو خصني ندرس البسط والمقام c'est-à-dire le signe de le numérateur et en même temps le signe de le dénominateur. دونك غادي ندرس ديال أ بي. لاحظوا معايا أ بي كيفاش درنا درسنا ديال أ بي. هنا لاحظوا ان الأ والبي بزوج بهم كبر من زوج، إلا كانوا كبر من زوج راهم اوتوماتيكمون كبر قطعا من صفر، بمعنى لو برودوي ديالهم لوغ برودوي اي بوزيتيف ستريكتومون car AB appartient bien sûr à l'ensemble D de F inter l'intersection avec 2 plus infini لأنه في نفس الوقت كاين هنا وكاين هنا كيخالفوا زيرو كبر من جوج، بمعنى ما كاينش شي إمكانية أخرى من غير أنهم كبر قطعا من زيرو. دونك بينت أن البسط والمقام كبر من زيرو، فهذا يعني أن دي كبر من زيرو. فين هاد الشيء؟ في هاد الانترفال. دونك la fonction f est croissante تزايدية sur l'intervalle 2 plus infini، بمعنى في الانترفال راها croissante. نفس الخدمة في لوتر ايطاب، في ليطاب الثانية زيرو زوج. في الزيرو زوج غادي ناخد عاوتاني لي فاريابل سوا أ بي appartenant à 0 2. لاحظوا معايا هنا اوفير في الزيرو لأن زيرو n'appartient pas à l'ensemble de définition et 2 car on n'a pas de problème avec le nombre 2. alors هنا الأ بما أننا انترفال فيرمي دونك عندي أو إيكال، بما أننا اوفير عندي ستريكتومون دونك أ راه محصور قطعا ما بين زيرو و أو يساوي زوج. نفس الشيء بالنسبة لبي، اش غادي يعطيني؟ غادي يعطيني زوج حوايج، بما أنهم بزوج بهم كبر قطعا من زيرو غيعطيني بلي البرودوي كبر قطعا من زيرو، بما أنهم بزوج بهم صغر من زوج غادي يعطيني بلي البرودوي صغر من زوج بزوج اللي هي صغر من 4. دونك البسط هذا صغر من 4 غادي تعطيني بلي أ بي ناقص 4 صغر من زيرو. دي شنو فيها أ بي ناقص 4 وعندي أ بي صغر من 4 دونك أ بي ناقص 4 صغر من زيرو و أ بي كبر قطعا من زيرو، بمعنى هنا بينت بلي البسط سالب والمقام موجب قطعا، فهذا يعني أن الخارج غادي يكون سالب، بمعنى دي ديالي راها سالبة فين؟ في الانترفال دو 0 2. دو فينالمون اف اي ديكرواسونت العكس ديال كرواسونت كتعني هذه تناقصية فين؟ في الانترفال دو بلس انفيني. هكا غادي نكون جاوبت على السؤال 4. بمعنى درت ليتود des variations de la fonction f sur chacun des intervalles 2 plus infini et 0 2. هنا بقى لي لي انترفال الاخرين باش نكمل لونسومبل دو ديفينيسيون، لان لونسومبل دو ديفينيسيون مناش مكونه من هذا الانترفال وهذا بيناتهم لا غينيون الاتحاد عاوتاني هذا مع هذا. الا كنت درستها على هاد الزوج بقى لي ندرسها على هاد الزوج باش هكا نكون كملت لونسومبل دو ديفينيسيون ديالي اللي هي من موان انفيني حتى الزيرو انيون من الزيرو حتى بلس انفيني. هنا كما كتشوفوا عندي هنا الزوج في الوسط وهنا عندي ناقص زوج، دونك لوكا ديال الزوج درسناه بقى لي لوكا ديال ناقص زوج. هنا كان بامكاننا اننا حتى هنايا ناخذوا لي فاريابل اللي كاينين في الدي في لوطو دو فارياسيون ناخذهم كاينين هنا وندير نفس التأطير الى اخره ونلقى ندرس الاشاره ديال لوطو دو فارياسيون نفس الشيء نديرو حتى هنا. ولكن شوف الصيغه كيفاش تطرح السؤال، اون ديدوير لي فارياسيون، اون ديدوير بمعنى استنتج باستعمال شنو؟ باستعمال الاسئله اللي قبل. انا غادي نذكركم انه كاينه واحد العلاقه وطيده ما بين لا باريتي الزوجيه ديال واحد لا فونكسيون وما بين لي فارياسيون. هنا بما ان لا فونكسيون امبير دونك غادي تكون عندها نفس لي فارياسيون على كل انترفال و لو سيميتري ديالو على كل انترفال و لو سيميتري. شنو هو لو سيميتري؟ بمعنى المماثل بالنسبه للصفر. هنا هذا الانترفال 2 بلس انفيني المماثل ديالو هو موان لانفيني موان 2 والمماثل ديال 0 2 هو موان 2 0. دونك هنا لقينا هاك كرواسونت حتى هنا غتعطيني كرواسونت، هنا لقينا هذيك كرواسونت حتى هنا غتعطيني ديك كرواسونت. في حين لو كانت يعني افترضوا واخا هاد الحاله ما عنديش في التمرين دابا، افترضوا لو كانت عندي هنا لا فونكسيون بير لقيتها هنا كرواسونت كي غتكون على لو سيميتري. بطبيعه الحال كنشوفوا الدرس ديالكم غتلقاو باللي عندنا واحد الرتبه اللي مختلفه، يعني الا كانت كرواسونت هنا غنلقى هذه كرواسونت، وهنا مثلا بما ان لقينا هذه كرواسونت هنا غتكون كرواسونت. ولكن الحمد لله هنا الحاله ديالنا لا فونكسيون امبير. دونك كيفاش غادي ندير نجاوب؟ كي غادي ندير نتعامل مع هذا السؤال؟ رومارك بعدا بدي بلا رومارك بانني يعني غادي نخدم لا سيميتري ولا لو سيميتري دي زانترفال.
عندي هاد موان لانفيني موان 2 سي لو سيميتري دو 2 بلس لانفيني بارابور ا 0 و الموان 2 0 سي لو سيميتري دو لانترفال 0 2 بارابور ا 0. هادشي اللي سبق لي قلت. اي كوم اف اي كوم لا فونكسيون اف امبير، يعني هنا كنبين للمصحح انني غادي نخدم علاقه ما بين لا باريتي وما بين لا مونوتوني، الرتابه ما بين لا مونوتوني باش نيتيدي لي فارياسيون pour l'étude des variations de cette fonction. Alors f est croissante bien sûr sur cet intervalle et décroissante sur l'autre intervalle, c'est-à-dire moins de 0. Et là, la dernière question. Dressez le tableau de variation de f sur d de f. Le tableau de variation ما هو إلا واحد الخلاصة للرتابة ولا لي فارياسيون اللي درست قبل. لاحظوا معايا كيفاش كندير في هذا لو طابلو. الخانة الأولى كيكون فيها الإكس. الإكس فين كينتمي؟ كينتمي دي دو اف. دي دو اف شنو هي؟ من موال لانفيني حتى بلس لانفيني. بطبيعة الحال الزيرو ما غاديش يدخل. زيرو n'appartient pas à l'ensemble de définition. C'est-à-dire cette fonction n'est pas définie en zéro. كي كندير نعبر على هاد الجملة ديال اف دو اكس n'est pas définie sur زيرو، كنعبر عليها بهاد جوج شرطات. كنا لقينا قبل ان من موال لانفيني موان دو لا فونكسيون كرواسونت، دونك غادي ندير واحد السهم تصاعدي كرواسونت عفوا. ولقينا من موان دو زيرو ديكرواسونت غندير واحد السهم تنازلي. هنا كاين بعض التلاميذ كيغلط في التوجيه ديال السهم، يعني كيدير السهم طالع ولكن كيدير هنايا الفلاش، لا غلط. دونك هذه في هذه الحاله غادي نقراها كرواسونت هكا. من موان دو في هذا الانترفال موان دو زيرو لا فونكسيون اف اي ديكرواسونت، في الانترفال زيرو دو لا فونكسيون حتى هي لقينا ديكرواسونت، وفي الانترفال دو بلس انفيني لا فونكسيون بيان سور لقيناها كرواسونت. هنا هاد الربعة والناقص ربعة منين جبتهم؟ هادو كندير هنا لي زيماج. هنا هاد العدد ناقص زوج عنده صورة نقدر نحسبها، وحتى زوج عنده صورة لأنهم كينتميو لونسومبل دو ديفينيسيون. دونك f de 2 on va remplacer x par 2, on obtient 2 plus 4 sur 2, le 4 sur 2 nous donne 2, donc 2 plus 2 c'est 4. بالنسبة للصورة ديال ناقص زوج ما غاديش نجي عاوتاني نبقى نعوض إلى آخره، يعني بلا ما نضيع الوقت بزاف. هنا كنعرف بلي لا فونكسيون امبير، c'est-à-dire f de moins 2 c'est moins f de 2. Et puisque l'image de 2 c'est 4, alors l'image de moins 2 c'est moins 4. Donc هنا غادي نجي نرامبلاسي 2 par l'image de 2 c'est 4 moins 2 par l'image. هنا كاين بعض التلاميذ غادي يسولني علاش هنا ما درنا والو، هنا ما درنا والو، هنا وهنا. الإجابة هي كالآتي. بالنسبة لهاد الأماكن هادو اش كندير ما يسمى بلي ليميت. هنا غتكون عندي ليميت د لا فونكسيون اف اكس au voisinage de plus l'infini, وهنا غتكون عندي la limite de fx au voisinage de 0 à droite وهنا au voisinage de 0 à gauche، وهنا غتكون عندي limite au voisinage de plus l'infini la limite en plus l'infini. بطبيعة الحال هاد الشيء هذا غادي تشوفوه ان شاء الله حتى للسنة ديال الأولى بكالوريا، أو بطبيعة الحال في الدورة الثانية. إذن شكرا على حسن الإصغاء، وإلى حلقة قادمة إن شاء الله.